حابة أسألك أكتر عن فايدة عسل النحل بالنسبة للكحة وعلاج الصدر. هو المفروض يعني كنا دايما متعودين ليمون بعسل النحل لو حد عنده برد. فهل فعلا هو حاجة فعالة فعلا في الكحة بالذات؟ في دراسات فعلا اتعملت على عسل النحل ان هم ادوا مثلا حوالي 10 سنتي من العسل قبل النوم لاطفال من فوق السنة لغاية 5 سنين، لان هو ممنوع لاقل من سنة طبعا. من سن سنة ل5 سنين ادوا لهم عسل النحل 10 سنتي قبل النوم مصابين بادوار الكحة، لقوا نتائج ممتازة جدا تشابه نتائج الديكستروميثورفين. دي مادة شهيرة جدا لعلاج الكحة، من اشهر المواد الكيميائيه لعلاج الكحه اللي هي الديكستروميثورفين. لقوا مفعولها مشابه، او مفعول العسل مشابه لهذه الماده. فهو فعلا فعال جدا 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 في علاج الكحه، حاجه بتطهر الممرات الجهاز التنفسي، بتساعد على اراحه الجهاز التنفسي عشان جواه مضادات حيويه طبيعيه، فبالتالي بيقاوم الفيروسات او البكتيريا المسببه للمرض او مسببه للكحه. وفي نفس الوقت هو بيطهر ويلطف ممرات التنفس، فبالتالي مفعوله كويس جدا في الكحه. وعشان كده بتلاقي في ادويه كحه موجوده في السوق المصري او في السوق العالمي، يعني بتلاقي عسل النحل دايما من ضمن المكونات بتاعتها. ادويه كتير جدا جدا، حتى الادويه العشبيه اللي بيبقى فيها جوافه، اللي بيبقى فيها شمر، اللي فيها الحاجات اللي هي او اليانسون، الحاجات اللي بتستعمل اصلا في الكحه كاعشاب، لازم بتلاقي عسل النحل مرتبط معاهم او موجود في التركيبه بتاعتهم.